communauté, j'espère que vous allez bien. Alors, dans cette vidéo, on va enchaîner notre cours à propos des échanges extérieurs, plus précisément le libre-échange. Donc, après avoir traité la définition et l'intérêt de ce régime, dans cette vidéo, on va aborder les fondements théoriques du libre-échange. Donc, on a deux fondements théoriques. On a la théorie des avantages absolus d'Adam Smith et on a la théorie des avantages comparatifs ou la relatifs de David Ricardo. Donc, Adam Smith, nous dit un pays a intérêt à se spécialiser dans la production des biens pour lesquels ses coûts de fabrication sont les plus faibles qu'à l'étranger. Par exemple, un خاص يكون spécialisé في un produit اللي إذا نتجتو عندي في البلاد غادي يكون رخيص وإلا شريته من على برا غادي يكون غالي. باغ اكزومبل المغرب واش احسن ليه يبيع مثلا ينتج الفوسفات او لا يشريه من على برا؟ بيان سور كو ينتجو، علاش؟ حيت عنده ديسپونيبل في الارض ديالو. Et importer les biens pour lesquels ses coûts sont les plus élevés. Donc هنايا من الاحسن اننا نشريو دي برودوي من على برا اللي حنا الا حاولنا ننتجوهم عندنا في البلاد كيكونوا غاليين شويه. بحال باغ اكزومبل مثلا لو بترول، حنا ما نقدروش مثلا نجيبوا البترول ونديروا ليه ليكستراكسيون، بلوتو ماشي ليكستراكسيون، نديروا ليه الضغط ديالو باش مثلا نحيدوا منه مثلا الزفت، نحيدوا المازوت، ليسانس اكسيتيرا، لي ديريفي ديالو. دونك من الاحسن نشريوه واجد من على برا، غيكون غادي يتقام علينا رخص. Pour David Ricardo, la théorie des avantages comparatifs ou la relative, c'est la même chose. Quand un pays dispose de plusieurs avantages absolus, il doit se spécialiser là où son avantage est comparativement le plus grand. Et quand un pays ne dispose d'aucun avantage absolu, il doit se spécialiser là où son désavantage est comparativement le plus petit. غتجيكم هاد لا فراز ان بو كومبليكي. دونك حنا نحن نقسموها على جوج، نشوفوا لو بيي الاول اللي عنده بزاف ديال لي زافونتاج، بحال باغ اكزومبل الجيري. الجيري نورمالمون عندها بترول وعندها الغاز ونعتبروا عندها دوطخ افونتاج، مي حنا ناخذوا غير هاد الجوج. دونك عندها بليزيور افونتاج ابسول، عندها البترول وعندها الغاز. الجيري سي سبيسياليزي في الغاز، علاش؟ حيت لو بترول فيه لا كونكورونس، حيت لو بترول كاينين لي بيي اللي عندهم لو بترول بزاف، مي هي دابا معروفه بزاف بالغاز حيت الا ديسيدي دو سو سبيسياليزي باغ اكزومبل في الغاز، حيت الغاز فيه لافونتاج عندها اي كومباراتيفمون لو بلو غران، حيت هي مثلا عندها الغاز كثير في الارض ديالها. دونك الا ديسيدي دو سو سبيسياليزي في الغاز. ندوزو دابا لو بيي الاخر اللي ما عنده حتى شي افونتاج. اي كونت ان بيي نو ديسبوز دوكان افونتاج ابسولو، يعني ما عنده لا طاقه، ما عنده لا موارد زعما طبيعيه، ما والو. Il doit se spécialiser là où son désavantage est comparativement le plus petit. غندوزو لو كا ديال الجابون. الجابون نورمالمون ما عندهاش الارض، حيت عندها هي جايه فوق جزر الارخبيل، يعني الا يتحركوا شويه كيطرا زلزال. سي بور سا ايزون ديفلوبي بعض البنيان اللي مضاده للزلازل. ما عندهمش لينيرجي، خاصو نعرفوا بان اليابان ما عندهاش الطاقه، ما عندهاش البترول، ما عندها والو. دونك الى ديسيدي دو سو سبيسياليزي فاش في لا مان دوفر. سي بور سا كانت كتصيفط البعثات لاوروبا والدول الغربيه باش يقراو دوك الناس ويستافدوا منهم، كما تنقولوا حنايا ولاد البلاد. En ce qui concerne les limites du libre-échange, on va commencer par le coût social. La concurrence oblige les entreprises à procéder aux restructurations qui entraînent généralement des pertes d'emplois, voire aussi le recul des avantages sociaux accordés aux salariés. دونك هنا فاش يقرروا لي سوسيتي مثلا انهم يديروا لا ديلوكاليزاسيون، ياخذوا زين من ان بيي لان اوتر، كيسببوا في داك لو بيي اللي كيمشي منه لو زين في الشوماج وفي بزاف ديال المشاكل. On a aussi le déclin de certains secteurs. Une forte concurrence pourrait pour détruire les secteurs les plus vulnérables et moins compétitifs. دونك ملي كتكون عندنا واحد لا كونكورونس كبيره، كاينين دي سيكتور اللي تيكونوا مثلا باقيين يلاه كما تنقولوا يلاه بداو تيبانوا، كتحاربهم المنافسه الخارجيه. risque de ralentissement de la croissance. كما قلنا هذه عندها علاقه شي شويه بلا ليميت الاولى، حيت الا درنا واحد لا ريستركتوراسيون او لا حيدنا وزين من ان بي ودينا لان اوتر بيي، هذاك لو بيي اللي كان فيه داك الوزن غادي يرجعوا الصادرات ديالو اولا لا برودكسيون ديالها ترجع شي شويه للور، ولا رجعت دونك غادي يسبب لنا في ان رالونتيسمون ايكونوميك. سي كوم سي مثلا غونو ماروك ا ديسيدي انها تمشي من المغرب،
المغرب غيتاثر بزاف حيت ديجا عندها 90,000 بوست دو ترافاي ديريكت اي انديريكت. دونك هادشي غادي يسبب شي شويه في ان بروبليم في لا زون ديال الشمال اي اوسي حتى في لو بي بي ماروكان. اي ديرنييرمون عندنا ريسك دو ديبوندونس. ملي كيكون لو ليبر ايشونج حنا ديما معولين مثلا على ان بيي ولا ان اوتر بيي انه يصيفط لنا واحد لو برودوي. بحال دابا مثلا قطر فاش كان عندها مشكل مع السعوديه والامارات كانوا ديما معولين عليهم انهم يصيفطوا لهم مثلا الحليب ديال الامارات باغ اكزومبل. دونك فاش طرا هذاك لو بروبليم قطر ولات واحده خاصها الحليب. Surtout des pays en voie de développement échange inégal. D'ailleurs, c'est le cas اللي كنا كنشرحو دابا. دونك هذاك لو بيي خاصو يعاود يقلب A0 على ان بيي اللي صيفط ليه داك لو برودوي اللي خاصو. سي بور سا بالنسبه لو ليبر ايشونج بحال ما خاصكش تعول بزاف على لي بيي اللي كيصيفطوا لك لي برودوي. Merci pour votre attention et on se reverra inchallah في une prochaine vidéo inchallah.